السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد من لعبة Clash Royale. مثل ما تشوفون حصلنا صندوق عملاق. بالله اشوف المتجر شنو بيوم احد. ها شنو طالع السباركي؟ لا يا زمن. هسه احنا ما علينا، احنا نرجع لموضوعنا. حنسوي الثغرة اللي قلت لكم عليها مال غادر الخصم المباراة ورجع للمباراة. يلا حنسوي. تراها طريقة مجرب. مثلا حنبني الباع، نطلع منه ونرجع، يطلع عنده غادر الخصم وعاد للمباراة بسرعة هيك. مثلا هنا ذبيت الساحرة، طلعت رجعت بسرعة. بس ما أنصحك إذا موبايلك بيه lag لا تسويها. شوف هنا طلعت ورجعت. مثل ما تشوفون هذا بيت برابرة. راح اطلع هسه، لا مو من اللعبة، راح اطلع من، راح ارجع اشوفها بعد. مثل fireball راح اذبها وراح اطلع، شو حتى اسرع من ال fireball قبل دخلت. ثغرة حلوة هاي مال واحد يسويها، تقدر خصمك مثلا تسويها يذب لك جندي برابرة هاي يقدر يفلش التاج، انت تيجي تذب مثلا ابو القنبلة يروحون. طريقة مجربة، مو يجيني واحد يقول لي غلط وهاي، مجربة 100%. وهنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون تدوسون like واشتراك للقناة وتشوف مقاطعنا القديمة. مع السلامة.